دائما تلاحظون يقول الله والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين، أول شيء ما ذكره الله، ما الذي ذكره الله؟ إلا الذين آمنوا، ما قال عملوا الصالحات، أول شيء بدأ بالإيمان ثم قال وعملوا الصالحات. فكلما زاد الإيمان في القلب زاد إقبال الإنسان على الطاعة، وكلما ضعف الإيمان في القلب تقهقر الإنسان وضعف الإنسان وأدبر عن الطاعة. ولذلك احرص، وهذه نصيحة أوجه بها نفسي وإياكم، احرص دائما على أن تغذي الإيمان في قلبك، سواء بقراءتك للقرآن مباشرة أو باستماعك للقرآن، أو أن تستمع لأناس عرفوا بالجوانب الإيمانية، يعني تستمع إلى شيخ أو داعية من الدعاة الذين عرفوا بالحديث عن الجوانب الإيمانية. احرص حرصا شديدا على ذلك،